السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخي أختي، أنت الذي تشاهد هذا الفيديو الآن، أحبكم جميعا. لا تنسوا الإعجاب بهذا الفيديو وأن تشتركوا معنا في القناة ليصلكم أي فيديو جديد بحول الله. أعلنت السلطات الصينية قبل قليل أن بقايا الصاروخ الفضائي الخارج عن السيطرة لونغ مارش بي 5 قد تفككت بعد دخولها الغلاف الجوي فوق بحر العرب بالمحيط الهندي، وخطف الصاروخ الفضائي التائه اهتمام العالم على الرغم من مخاطرات شبه المعدومة، إذ تحول إلى حديث الساعة على مواقع التواصل الاجتماعي قبل أن تسقط بقاياه في بحر العرب، وبالضبط في منطقة جنوب غربي الهند وسريلانكا.